Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous sommes dans les hauteurs de Carthage. Nous sommes au cœur des villas romaines. Nous rencontrons Madame Emel Zeribi Hachena, directrice générale de l'Agence de mise en valeur du patrimoine tunisien. Elle nous fait un état des lieux de ce patrimoine et nous explique pourquoi il est important de le préserver. Alors, je t'arme exactement au sein de cette agence. Quelles sont vos tâches ? La mise en valeur du patrimoine, qui est l'Ahyé al-Turaf, pour nous faire ça de manière simple. Le temps que nous faisons avec le Wotan al-Turaf, il entre dans le site, il fait les hafriyats, il fait les bouchous, il fait les manchourats de la bachthia. Il s'est donné le site pour que nous nous retrouvions avant la visite. Nous nous encourageons à venir, et vous connaissez que nous sommes dans le Tunis. Nous sommes les plus grands من جميع الإمكانيات نحكي عن الموارد البشرية والوسائل المادية دونك من ناحية هدية احنا الحقيقة نجتهدوا ولكن الواقع الكل متاع التراث ماهوش سهل خاطر عكس اللي احنا نتخيلوه راهو التراث ماهوش مسألة وزارة الثقافة وحدة وزارة الشؤون الثقافية حاليا وحدة القطاع التراثي يهم الناس الكل يهم القطاعات الكل يهم برشا وزارات قال حاجة ثم 17 وزارات يهمها. نجم نعمل ان ايتا دي ليو دو نوتر باتريمون aujourd'hui. تونس كلها ملي تخرج انت ما نعرفش في الحومه في الناس في كذا لازم باش تعرضك معلم ولا باش يعرضك موقع ولا اللي هو معناتها عنده صبغه تراثيه تراثنا كبير برشا وغني برشا ومتنوع برشا هذا نحكي كان على التراث المادي اما التراث غير المادي هذاك فولي اخر وحده زاد كيف كيف ثري ومتنوع وغني وموجود بارتو. Alors, est-ce qu'on peut le comptabiliser, ce patrimoine ? Donc, par exemple, si vous êtes à Tourath, les maths et les maths, ils sont à peu près 60. Les maths sont à peu près 40, c'est-à-dire un peu plus de 40. Mais les maths sont à peu près 40 dans la Jumhourie, c'est un élève. احنا معناتها في نسبه ضئيله في الاستغلال ضئيله جدا نحب نحكي على التراث زاد غير المادي اللي هو زاد كبير والعمليه نتاع الانفونتير نتاع البيسي عمرها ما باش تكفي خاطر مرتبطه بالانسان والناس اللي تمارس في العناصر هذيا هي اللي باش تعطيك ولا ما تعطيكش دونك سي تري سبيسيفيك احنا بينا لازم نستغلوها ونستثمروا فيها باش نخلطوا انه نوريوا التوانسه انا ديما نقول التوانسه قبل كل شيء خاطر برشا توانسه ما يعرفوش التراث وثم توانسه ما يعرفوش قيمه التراث وكان ثم نوعيه من الاحتقار شويه معناتها كل ما هو قديم ولا يظهر لهم حاجه اثريه ولا يقول لك فولكلور وقديمه وفوق عليا منها النظره هذه كلها يلزمها خدمه عليها. وانتم تخدموا عليها جوستومون سو شانجمون ان بو دو مونتاليتي طبعا نخدموا عليها وتونس عندها وجه ثقافي وحضاري كبير برشا برشا بلدان مازالوا ما يعرفوناش تم برشا مناطق اللي ما يعرفوهاش حتى التوانسه ما يعرفوهاش كم كوا العباد تقول لي مثلا اكتشفت اودنا اللي هي في في, في الغران تونس هي وما يعرفوهاش ثم برشا مواقع في بلادنا في الجهات ماهيش معروفه خاصه المواقع اللي ماهي مستغله مش مستغلة من قبل وكالة حي التراث لكن هي مواقع أثرية كبيرة برشا كما حيدر مازلنا ما دخلناش في الاستغلال نتاعو ثم موقعتينا مانيش نستغلوا فيه في الساقس اسكو انتوما vous rencontrez des difficultés pour valoriser ce patrimoine pour repenser tout le secteur خاطر هكا بالطريقة هذه ما عادش نجمو قاعدين نخدموا ولكن مش هذاك هو اللي نجمو نعملو خير من هكا برشا ناقص رؤية واضحة ديما نقول استراتيجية متاع الدولة راه مش متاع وزارة ولا متاع مؤسسة ولا كده وقت اللي الدولة تحط رؤية واضحة تقول هاو أنا تراث هذا شنو نعتبره في البلاد هاي شنية مكانته في الاقتصاد وفي الثقافة وفي إلى آخره وهاو شنو حب نعمل به في المستقبل وهاي برنامجي 50 سنة ولا 100 سنة جاية وراهو كلكم باش تنخرطوا في الأهداف هذه والناس الكل تخدم مع بعضها وتمشي أما تبدا شايفة روحها وين ماشي احنا هذا اللي ناقصنا تضويكا زاد الوعي بالتراث ماناش كيف ما كنا 20 سنة الثالثة وعنا مجتمع مدني يتحرك ومجتمع مدني يتبع ويحاول باش يدافع على القطاع هذاك كيف ما ينجم وهذه كل احنا نشوفوه حاجة باهية برشا هذايا الوعي هذا اللي قاعد يتنامى ويكبر راهو كله فايدة للبلاد.